تنقسم هذه الطفرة على شكلين: العامل الفردي المسمى أيضا بالأسترالي، والعامل المزدوج يعرف أيضا باسم الباندد. هما من نفس النوع من الناحية الوراثية، ولكن إنتاجها وترتيبها للعلامات في مناطق مختلفة. يقوم العامل المفرد بإزالة الصباغ من ريش الطيران وريش الديل، وبشكل غير منتظم ومتناثر على جسم الطائر، مما يجعل هذه الأجزاء صفراء مثل هذه الأنثى أو بيضاء كما تشاهد في الصور بنسبة تصل إلى 50%. ويجب أن تكون بقعة بيضاء عند الطيور الزرقاء أو صفراء كما عند الأنثى واضحة على الجزء الخلفي من الرأس. بقع الخد يمكن أن تكون بنفسجية أو بيضاء اعتمادا على قوة تخفيف الطفرة، ومع ذلك سيكون لديهم عادة حلقة القزحية البيضاء عكس المنقط المتنحي. وسيكون للذكور الناضجة مزيج من اللون الوردي والأزرق على الكير، وسيكون لونه أزرق غامق كما في الطفرة العادية. العامل المزدوج يزيل الصبغ من الأجنحة ومن معظم جسم الطائر ما يصل إلى 80%، أي أكثر من العامل المفرد. سيكون لديهم الكثير من الأصفر أو الأبيض الحاضر في جميع أنحاء الجسم، بحيث تبدو إلى حد كبير مثل المنقط المتنحي. ومع ذلك سيكون لديهم عادة حلقة القزحية البيضاء التي لا يحملها المنقط المتنحي. وكما في العامل الفردي يجب أن تكون هناك رقعة بيضاء أو صفراء على الجزء الخلفي من الرأس، وغالبا ما لا يوجد سوى رقعة من اللون على الردف كما تشاهدون. إذا أثر عامل التخفيف في كير الذكور الناضجة، ويمكن أن تكون مزيجا من اللونين الوردي والأزرق، أو سيكون لونه أزرق غامق. لذلك خلاصة، المنقط السائد هو سائد في التفريق عن المنقط المتنحي. والمنقط السائد يأتي على شكل عامل مفرد وعامل مزدوج. العامل المفرد يكون تخفيف لون الجسم أقل، والعامل المزدوج يكون عامل تخفيف لون الجسم أكثر. والآن فلنشاهد طريقة تفريغ ووراثة هذه الطفرة.